وصف البعض في الضفة الغربية بالإرهابيين، هل ستوافق على هذا اللفظ؟ نعم نعم، هناك إذا يهودي قتل فلسطيني مدني بدون ذنب بهدف قتله لأنه عربي، أقول لك هذا إرهابي، وأنا مع عقوبة الإعدام بالمناسبة للجميع، لكل من يقترف جرائم إرهابية. نعم، ولكن حماس حركة إرهابية، حماس تقتل على الهوية. نحن لدينا أطفال قتلوا وذبحوا ولدينا الصور. وكذب أن البيت الأبيض يتراجع عن تصريحاته. الرئيس الأمريكي قال أنه لم يرى الأطفال، لأنه لم يرد أن يرى، لأنه ليس كل شخص أن يرى هذه الصور. وعمال تايلانديين ذبحوا كذلك، وتايلاند للأسف كذلك تعاونت معنا في الفحص عن هويتهم. ولدينا الكثير والكثير من الشهداء الإسرائيليين ومن العواجيز ومن النساء ومن الأطفال الذين قتلوا في منازلهم. أحد الإرهابيين دخل والكاميرات صورت هذا، وأنا على صفحتي على تويتر لا يمكن أن أنشر هذه الأشياء لأنه ممنوع. ما يجري الآن في غزة أليس قتلا؟ ما يجري الآن، لكن متابعين ينشرون لأنهم يشملون. يا دكتور مائير أنت تحدثت عن قتل الأطفال والنساء، وما يجري الآن في غزة هناك أيضا أطفال يقتلون وهناك أيضا نساء يقتلون. أنا سأعود لك، لكن لا أنا سأعود لك يا دكتور مائير، سأعود لك. أستاذة هند، كنت تتحدثين عن حماس. يا أستاذ دكتور مائير، سنوزع الوقت بالتساوي، أنا سأعطيك الحق بالرد، سأعود لك. أستاذة هند، كنت تتحدثين بأن حماس ليست منظمة إرهابية كما يصفها الدكتور مائير مصري. حماس كانت قبل يومين أو بالأمس تطالب مصر باتخاذ موقف واضح مما يجري في قطاع غزة. ما الذي يمنع القاهرة من اتخاذ موقف واضح تجاه ما يجري؟ نسمع تارة بالمطالبة بفتح المعبر، نسمع تارة بضرورة وقف إطلاق النار. يعني الموقف المصري لا يزال لغاية اللحظة على الجانبين، لا يوجد موقف واضح من القاهرة كما يقول البعض. لا، الموقف المصري واضح، وهي أدانت كل ما تفعله إسرائيل ضد المدنيين في قطاع غزة. هناك إبادة جماعية، هناك تهجير قسري من شمال قطاع غزة إلى الجنوب، هناك يعني قتل بالآلاف للأطفال، 3000 طفل حتى الآن قتلوا بنيران إسرائيل. هناك عائلات كاملة تم مسح يعني أسمائها من السجل المدني في قطاع غزة. وبالتالي مصر تعمل مع الولايات المتحدة الأمريكية ومع الغرب، ولكن تعلم أن يعني الآن الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا يستغلون أهداف نتنياهو الغير قابلة للتحقق على الأرض للعودة مرة أخرى إلى منطقة الشرق الأوسط. ربما نتنياهو يهدف إلى تهجير قسري لسكان قطاع غزة كمرحلة أولى، ثم الضفة إلى الأردن ليعلن إسرائيل الكبرى كما خرج ووعد شعبه منذ أيام قليلة بأنه سينفذ صفر أشعياء. النقطة الثانية وهي الأهم أن الولايات المتحدة الأمريكية لم تأتي فقط من أجل إسرائيل الكبرى، يعني هل نتنياهو بهذه السذاجة لكي يستخدم من قبل الولايات المتحدة الأمريكية أو أي دولة أخرى؟ يعني هناك أصلا من يقول بأن الولايات المتحدة الأمريكية هي يعني إسرائيل هي الطفل المدلل للولايات المتحدة الأمريكية. إسرائيل أيضا هي التي تحدد القرارات والخيارات والانتخابات في الولايات المتحدة الأمريكية. هذا ليس قولي، هذا قول خبراء. إذا قرأت التحالف الذي تم ما بين الكنيسة الإنجيلية وما بين الصهيونية والأيديولوجية والمعتقدات المشتركة بينهم، ستعلم أن بريطانيا تحديدا هي من تدير إسرائيل والولايات المتحدة الأمريكية، وعكس ما يروج بعض وسائل الإعلام الذين هم يكتفون بالديباجات. هناك تحالف كبير بين الدول الثلاث، هناك اتفاقات ويعني أهداف مشتركة بينهما، من هذا التصعيد في منطقة الشرق الأوسط، وكل طرف لديه أهداف أخرى. يعني الولايات المتحدة الأمريكية لم تأتي فقط من أجل إسرائيل، لديها مخطط طبعا مساندة إسرائيل، ولكن هي أتت للانقضاض على مناطق النفوذ للدول الأخرى التي توسعت وتمددت في منطقة الشرق الأوسط بتحالف مع الحلفاء التقليديين إلى في هذه المنطقة. النقطة الثانية وهي الأهم أن الاتفاق السعودي الإيراني وضع إسرائيل وأمريكا في الزاوية، وبالتالي هم يريدون الانقلاب على هذا الاتفاق. حتى عودة سوريا إلى الجامعة العربية أزعجت نتنياهو، أزعجت الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا. هناك أسباب كثيرة لهذا التحالف، ولكن المجمع عليه والمتفق عليه أن عودة الولايات المتحدة الأمريكية بهذه التحشيدات العسكرية سيحرق المنطقة بأكملها. النقطة الثانية وهي الأهم، يعني نريد أن نوزع أنت تقاطع علي. هو يصف حماس بأنها إرهابية لأنها قتلت وفق معتقداته عدد من حتى نكسب الوقت. يمكنك حتى نكسب
أليس من حق مصر أن تخاف على حدودها وعلى أمنها القومي؟ يعني هناك خطة تحدثت عنها وسائل إعلام بريطانية، كانت هي خطة إسرائيلية، وضعت خطة سرية لترحيل آلاف الفلسطينيين من غزة إلى العريش في سيناء، وذلك في عام 71. إذا هذه النوايا الإسرائيلية موجودة منذ أمد بعيد، وهذا ما حذر منه الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي مؤخرا، قال بأن مصر لن تسمح بذلك. شوف أستاذي الكريم، أنا لست معنيا بالإجابة على أي كلام. يعني البينة على من ادعى، البينة على من ادعى، من يدعي بشيء عليه أن يثبت هذا الشيء، ليس علي أنا أن أثبت أن هذا الشيء غير صحيح. تقول لك خطة أنا ممكن أقول أن هناك خطط كثيرة، وكيف أنه إسرائيل تريد أن تهجر الفلسطينيين من قطاع غزة حتى تنفذ مشروع إسرائيل الكبرى. أي إسرائيل كبرى؟ وهي قطاع غزة هو الذي سوف يجعل من إسرائيل كبرى 360 كيلومتر مربع. أي إسرائيل كبرى؟ وماذا تفعل بسكان غزة؟ 2 مليون ونصف. تهجر كم؟ تهجر نصف مليون 2 مليون، يتبقى مئات الآلاف، أين يعيشون؟ ما هي مصلحة إسرائيل أساسا لتحتل قطاع غزة أو لتكون في قطاع غزة؟ هذا كلام مردود عليه. القضاء على حماس، القضاء على حماس، هذه مصلحة إسرائيل. هذه مسألة أخرى، هذه مسألة أخرى. نعم، دحر الدواعش هذه مسألة أخرى، وإعادة الشرعية إلى القطاع مرة أخرى، أو أن تكون هناك سلطة فلسطينية جديدة تابعة وخاضعة لإسرائيل. أي شرعية يا دكتور ماهر مصري؟ أي شرعية؟ هذه الشرعية التي تتحدث عنها، يعني أنت تقصد السلطة الفلسطينية بالتحديد؟ أنت تقصد السلطة الفلسطينية؟ هل تقصد السلطة الفلسطينية؟ لو سمحت لي، هل تقصد السلطة الفلسطينية؟ نفعل بقطاع غزة، نحن نريد أن نفعل بقطاع غزة. قل لي من هي الشرعية في قطاع غزة؟ قل لي من هي الشرعية في قطاع غزة؟ هل هي السلطة الفلسطينية؟ الشرعية الأفضل، الحل الأمثل نعم. من نظري أنا شخصيا كعضو لجنة مركزية لحزب العمل، نعم. السلطة الفلسطينية، صح؟ مع الفلسطينيين، أنا الأفضل والأمثل، لكن بعد أن يتم إصلاح السلطة وتجديدها وترقيعها. السلطة الفلسطينية هي التي تتحكم في الضفة الغربية. كيف تفسر لي ما يجري في جنين؟ ما يجري في جنين هي الحرب ضد حماس، لأن هؤلاء الذين يقتلون كل يوم من حماس غير موجودة في جنين يا دكتور ماهر مصري. حماس ليست موجودة في جنين. غير صحيح. هؤلاء جهاديين تابعين لميليشيات إرهابية في مناطق فقدت السلطة الفلسطينية السيطرة عليها، وهناك وما ينكره البعض ولكنه صحيح وموثق أن هناك تنسيق في كل ما يجرى بين إسرائيل والسلطة الفلسطينية، ولا يوجد مدني واحد قتل في العمليات الأخيرة في مناطق الحكم الذاتي. هذا كلام غير صحيح. وفيما يتعلق بقطاع غزة مرة أخرى، أنا أقول أن كل هذا الكلام عن أن هناك خطط، كل هذا يدخل في سياق البروباغندا للأسف الشديد الرخيصة، واتهام إسرائيل بأنها دولة توسعية ومن النيل للفرات. نعم. كلام يعني لا دليل عليه. وأصلا من النيل للفرات هذه مساحة صغيرة للغاية، يعني أصغر من مساحة أوكرانيا. أستاذي الكريم، الإسلام يريد التوسع من المحيط إلى المحيط ومن القطب إلى القطب، ويتهمون الإسرائيلي أنها تريد التوسع من الفرات، ولا يوجد أي دليل أصلا على هذا الكلام الفارغ للأسف الشديد الذي يروج. طيب، وصلت الفكرة. المهم أستاذي، سريعا. لا، الأرقام الضحايا في قطاع غزة، ونحن نأسف لقتل أي مدني أو حتى أسر الإرهابيين في قطاع غزة، هذه الأرقام لا معنى لها، صادرة جميعها عن ما يسمى بوزارة الصحة في قطاع غزة، وهي وزارة الصحة في حكومة حماس، وحماس هي التي تدعي بأن لديها 9000 قتيل في حين يا دكتور ماهر مصري، يعني هذه الأرقام لا تتحدث فقط عنها وزارة الصحة، تتحدث عنها منظمة الصحة العالمية ووسائل إعلام عالمية، حتى نيويورك تايمز والواشنطن بوست، وهي وسائل إعلام أمريكية. طيب، هذا غير صحيح. أنت لك خالد مشعل على القناة العربية. يا دكتور ماهر مصري، لو سمحت لي. دكتور ماهر مصري، وقت الرد انتهى. يا دكتور ماهر مصري، لو سمحت لي التزم بالوقت يا دكتور. أنا سأعود لك، أنا سأستمع لك. دكتور ماهر مصري، من حق الضيف الآخر لن يتوقف ماهر حتى يذيع الوقت بأكمله حتى لا نستطيع. لا دكتور ماهر، يجب أن نوزع الوقت بالتساوي. أنت من حق دكتور، أنا سأعود لك. لديك 10 ثواني فقط. 10 ثواني يا دكتور. كنت 10 مرات. هذا غير 10 ثواني. خالد مشعل على القناة العربية أمام في لحظة، في دقيقة واحدة. خالد مشعل على القناة العربية سريعا، ليس دقيقة. المقدمة عن عدد الضحايا وفي قطاع غزة، قالت له الآلاف قتلوا بسبب ممارساتكم. ماذا قال له عن خالد مشعل؟ قال لا، أي آلاف؟ بعض الآلاف هذا لا شيء. طيب، وصلت الفكرة. السوفيتي ضحى ب 30 مليون. وصلت
الفكره. ونحن نريد ان استاذ هند الضاوي، استاذ هند الضاوي، يعني سمعت لا يوجد مخاوف، لا يوجد مخاوف، هي بروباغندا اعلاميه بس. يا دكتور ماهر مصري لو سمحت لي، لو سمحت لي استاذ هند الضاوي، كما استمعت هي بروباغندا اعلاميه مصريه، وهي لا توجد مخاوف حقيقيه اصلا على الحدود مع اسرائيل، واسرائيل ليست معنيه بهذه المنطقه اصلا. أريد منك العودة إلى الحوار التلفزيوني الذي أجراه المندوب الإسرائيلي السابق في الأمم المتحدة داني آيلون، وهو يتحدث بأن الأمريكان عرضوا على مصر مبلغ 20 مليار دولار من أجل القبول بتوطين سكان قطاع غزة في سيناء، وهذا قبل عملية 7 أكتوبر لتعلم من أين يأتي المخطط. هذه نقطة. النقطة الثانية بأن I-24 قناة إسرائيلية أو مدعومة من اليهود هي خرجت بتصريحات لوزير الطاقة الإسرائيلي إسرائيل كاتس يتحدث بأن ليس أمام سكان قطاع غزة إلا الخروج الآن إلى سيناء والتعامل في هذه المنطقة كوطن بديل. يخرج مائير المصري يتحدث بأن هذه أوهام وبروباغندا من قبل الإعلاميين العرب أو غيره. هل من المفترض مني كباحثة أو كصحفية، لست حتى عربية، أن أستمع لمائير ويغض الطرف عن تصريحات المسؤولين الرسميين؟ حتى نتنياهو الذي توعد بتحقيق نبوءة أشعياء بإقامة دولة فلسطينية بإقامة دولة إسرائيلية من النيل للفرات، هذا هو يعني نبوءة أشعياء، وإقامة يعني ما يطلق عليه تمهيد الأرض للمسيح المنتظر. كل هذه الأمور على الأرض وأصبحت معلنة، وبالتالي يقول مائير ما يقوله، ولكن الواقع يقول أن إسرائيل هي دولة محتلة تريد التوسع في منطقة الشرق الأوسط، لا تقبل بالأطراف الأخرى، لم تحترم القانون الدولي ولا قرارات مجلس الأمن، برعاية وبلطجة أمريكية بريطانية، وهذا الأمر أصبح معروف للجميع. لكن إسرائيل لم تتحرك عسكريا في هذه المنطقة على الأقل. أستاذ هند الضاوي، يعني إذا كنا نتحدث عن تقارير أو حتى تصريحات لم تتحرك عسكريا في هذه المنطقة، إذا كيف يفسر هذا الخوف المصري؟ يعني مصر لديها أكبر جيش في المنطقة بدقيقة. لسنا متخوفين وليس لدينا قلق. نحن أكبر جيش في منطقة الشرق الأوسط، نحن حاربنا ونورنا وحاورنا وجاورنا إسرائيل، ولدينا القدرة للتعامل مع إسرائيل. حركة حماس وحدها يعني استطاعت أن تهزم إسرائيل في الميدان بكل هذا العدد والتعداد والدعم الأمريكي والبريطاني والفرنسي والألماني. هل تتوقع أن المصريين غير قادرين على إيقاف الإسرائيلي عند حده؟ يعني هذا الأمر عبث. حقيقة نستطيع أن نفعل كل شيء، ولن تستطيع إسرائيل ولن يستطيع نتنياهو النيل من سيناء، ولا حتى النيل من حقوق الفلسطينيين داخل فلسطين. والنقطة الأهم وأريد أن أقولها أن نتنياهو يمهد أو يقول لليهود ويضحك عليهم بنبوءات ليس لها أي يعني واقع في الحقيقة بأنه يمهد الأرض للمسيح، ولكن نتنياهو هو السامري الثاني الذي سيأتي بالنكبة على اليهود ويأتي باللعنة الكبرى. وصلت الفكرة أستاذ عين، وهذا هو سؤالي لك دكتور مائير مصري. يعني التوغل البري أو العملية الموسعة، حتى الجيش الإسرائيلي امتنع عن تسميتها بالغزو البري الشامل، إلى غاية اللحظة دخلت القوات الإسرائيلية أو الجيش الإسرائيلي إلى أماكن معينة، شارع صلاح الدين، بقيت لساعة واحدة وعادت إلى الأراضي الزراعية شرقا. يعني هذه أماكن كما توصف بعشق الدبابير. إلى أين تذهب القوات الإسرائيلية في هذه التوغلات البرية؟ يعني البعض يتحدث بأنها أماكن خالية أصلا من المقاتلين، هي أراضي زراعية فقط تستخدمها إسرائيل لتحقق نصرا إعلاميا لا أكثر. لا أنا طبعا تقييم على ما قيل. أنا أريد أقول شيء واحد فقط، لأن لا أدخل في مسألة من هو أقوى والقدرات وهذا كلام يعبر عن يعني طفولي. دعنا نقول، ولكن طبعا نحن نحترم الضيفة الكريمة ونريد أن يكون هذا الحوار فرصة لتفنيد بعض الأكاذيب يكون نقاشا بناء. لكن أجيب على سؤالي يا دكتور، أجبني على أسئلتي. أنا أجبني على سؤالي. أتفق على أسئلتك، لكن يجب على الأستاذ هند أن تقرأ سفر أشعياء، لأنه لا حديث عن نيل الفرات إطلاقا. نيل الفرات قرأته من قبل أن يتحدث عنه نتنياهو. بلا مقاطعة أستاذ هند، لكن سريعا عقب سريعا يا دكتور. ولا في الأدبيات الصهيونية لا يوجد فكرة من نيل الفرات. هذه أسطورة لا